راح على الجهة اليسرى اللاعب تيكيروس، وصلته الكرة لا عن طريق فيريرا. جول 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 جول. كاني يفتح مجال التسجيل لفريق فياريال عند الدقيقة 45 من عمر المباراة. هدف الثالث، لقطة جماعية في أجمل معاكسة من أروع ما يكون. فياريال يعم اقتراح فريق برشلونة ويسجل الهدف الأول في الدقيقة 45 عن طريق روبن غارسيا كاني ابن نادي فياريال. يباغت الحارس خوزي مانويل بينتو وجها لوجه يفتح مجال التسجيل. التمريرة كم كانت رائعة من جوناثان فيريرا. شوف أنا استلم الكرة وظل بابا. تمريرة من أروع ما يكون ناحية كاني بوجه رجله اليمنى، يتمكن من فتح مجال التسجيل لصالح فياريال. أنت رائع يا جوناثان يا فيريرا، سمحت لكاني من كرة خطيرة، صعبة خطيرة عند وفر عن طريق كينو. كينو بالرات جول. مانو تيكيروس يضيف الهدف الثاني لفياريال. من أين لكم كل هذه الفعالية يا فياريال؟ الغواصات تغرق البارسا في المدريغال. هدف ثاني قاتل في الدقيقة 10 من انطلاقة الشوط الثاني. الفعالية موجودة في الجهة المقابلة عند الغواصات التي تمكنت من تسجيل هدف ثاني. جابرييل فرح جدا، المدافع الأوسط لنادي فياريال يفعلها ويضيف الهدف الثاني. غارسيا تورال يدرك بأن المباراة لم تنتهي وفريقه لم يفز. هذه النظرة الكئيبة والحزينة لليو ميسي. أين المفر؟ هنا في المدريغال. فياريال يضيف هدف ثاني بالراس. التوزيع في القائمة الثاني جاء من بعيدة. كينو لا حطها في الزاوية اليمنى لمرمى بينتو. الهدف الثاني لم يقدر على صدها. انطلاقة في هجمة معاكسة. السرعة الفائقة لعناصر فياريال تصنع الفارق في الهجمات المعاكسة يا كينو. جول ثاني، هدف ثاني لفياريال أمام برشلونة في المدريغال. حطها في الزاوية التي لا انيستا طلبها ادريانو. انيستا يوصل لادريانو. ادريانو يلعب لفابريغاس. فابريغاس طلبها ميسي، وصلت من هناك لبيدرو. يلعب لدانيال الفيش. نقطة رائعة. دانيال الفيش جول الأول للبارسا. كان يجب أن يحدث هذا، كان يجب أن يحدث بعد سلسلة الفرص العديدة. كان يجب أن يحدث هنا في هذه الضرب بالذات، في هذه اللقطة الجميلة المتميزة. 5 6 7 تمريرات كانت رائعة، ختامها كان من هناك، ولكن من سجل الهدف أعتقد المدافع جابرييل هو الذي سجل هدف مرماه بعد هذه التسديدة. نعم يا جابرييل، باوليستا جابرييل البرازيلي هو الذي سجل الهدف الأول للبارسا. يعني فياريال سجل 3 أهداف ومتفوق بهدفين مقابل هدف واحد، لأن جابرييل هو اللي ضربت فيه الكرة ودخلت. هدفان مقابل 7، هدف واحد صارت عليه. من هناك طلبها بيدرو وكذلك دانيال الفيش. وصلت لدانيال الفيش، يوزعها دانيال الفيش. يا موساتشو. غريب ما هذا الذي يحدث اليوم لفياريال. ما لم يقدر عليه برشلونة فعله فياريال. فياريال سجل 4 أهداف اليوم ولكنه متعادل بهدفين لمثلهما. يا سانخيو ماذا تفعل بالنيران الصديقة؟ يا سانخيو ما لم يقدر عليه ميسي ورفقائه قدر عليه ثنائي خط وسط الدفاع جابرييل وموساتشو. لا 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 لا. لو طلب منك أن تعيد هذه الكرة 100 مرة يا موساتشو لما وضعتها في الشباك. كرتان من دانيال فيش مررهما لجابرييل وموساتشو اللذان سجل هدفان لفريق برشلونة. يا موساتشو. يواصل بوسكيت. بوسكيت هيله ممتازه لفابريغاس. ميسي. جول ليو ميسي يرفع يديه الى السماء، يسجل الهدف الثالث، هدف 27 باعجوبه. ميسي فعلها في ال8 دقائق الاخيره من عمر المباراه. قلت لكم بان البارسا عنده 7 ارواح، لا يريد ان يستسلم، لا يريد ان ينهي الموسم بهذا الشكل قبل 3 جولات ويخسر الدوري.
يشكر الله ليو ميسي على هذا الهدف الثالث، هدف 27 بصعوبة كبيرة جدا. طبعا أرادوا عناصر البارسا أن يهدوا هذا الفوز لروح تيتو فيلانوفا الذي ودع الأسرة الكتالونية منذ يومين فقط، ودعها الجمعة الفارط. هاي الإعادة مرة ثانية، بوسكيت هو الذي صنعها، التمريرة رائعة من بوسكيت ثم رائعة أيضا من فابريغاس، الأروع ميسي بيمناه يسجل الهدف الثالث للبارسا أمام أسانسيو. 3 أهداف مقابل هدفين صارت النتيجة بعد ما كان البارسا خاسر بهدفين مقابل 0. ها هو البارسا يعود من بعيد ويسجل الثالث ويبقى